لكن هنا مسألة أخرى وهي تقع كثير يسأل عنها كثير ممن تقع هذه الواقعة. يقول الآن سيارة صدمها إنسان قدرت في التأمين ب10,000 استلمتها سيارتي إصلاحها لا يكلف إلا 5,000. ماذا أصنع ب5؟ هل أخذها؟ هل أردها؟ ما يأخذها يتصدق بها يعني جاء الله خير. طيب نعم كيف 5 باقي ماذا يصنع بها؟ يردها على التأمين حتى يجعلونها في معاملات ربوية وتأمين ثاني يعني يزيدهم يعني حين يردوا عليهم إن كان هناك نظام عندهم نعم ما يردها. ما يصنع بها؟ نعم يمين البال العام تقول في يدي وأنا أولى بها تعلقت بها نفسي. إذا كان فقيرا نعم إذا كان فقيرا طيب إذا كان فقيرا نعم لا هو المال هو الآن أصلح سيارة 5,000 وباقي 5,000 أعطاه التأمين 10,000. يقول سيارتي الآن إصلاحها ربما لا يكلف 5,000 وباقي 5,000 الآن. أحيانا التأمين ربما يكون أكثر. نعم هو يقول هذا مال من نهابل نجعله في نهاوش كما يقول في المثل من نهابل في نهاوش. هم أخذوا بالحرام نأخذه بالحلال إن شاء الله. نعم نعم هو أعطاه 10,000 أعطاه 10 وهو أصلحها ب5. إيه لا هم عندهم طريقة في التقدير يعني بعضهم يذهبون إلى يسمون شيخ المعارض وغيره كل بلد يأخذها تحل له. طيب نعم صدق بها كيف؟ صدق بها على يقول لا صدق بها على نفسي. يقول هم أعطوني المال هذا أعطوني المال يقول لك سوى تصدق ما الفرق بيني وبين فلان يعني حلال علي وحرام علي. إذا كان حلال على فلان هو حلال. أنا بحجتي صلحت كيف؟ أنا بذكائي وفطنتي صلحت سعر 5,000 فيأخذها فتكون تحل له 5 يعني. طيب يعني بعض إخواننا يقولون تحل له. نعم يدخل في التأمين من قبل الشيخ ربما هناك من أبواب الحرام. طيب نعم ارفع الصوت جزاك الله خير. من يعطيها؟ هو ما أخذ هو جاء المال يعطي بنفسه يقول الحمد لله يقول أتاني المال يعطي بنفسه أعطاني نفس الجهة المؤمنة هذا المال هذا كلام. نعم له. طيب يعني جمهور إخواننا أنه له. طيب واحد يا أخوان واحد يقول نعم شيخ. التأمين مبني على ماذا؟ مبني على الربا وعلى الظلم والثمار وكذا. نعم لا شك هذا بس الآن هو انتقل من التأمين انتبهوا معنا جزاكم الله خير انتبهوا معنا هو انتقل الآن من التأمين إلى نفس الشخص المؤمن والمؤمن يعني كأنه أقبضه للشخص اللي يقع الحادث لكن يسلم له مباشرة ويقول مثل ما قال بعض الإخوان يقول أنا جاء وصلني هذا المال وأنا ساعدت في أن أصلح السيارة بثمن أقل ولهذا ما بقي فهو لي
يعني كما لو مثلا يعني قدر تقديرا تاما لا زيادة عن حادث. يعني كما لو يقول أنا أصلا لا نصح سيارتي، أخذ التأمين قال لا نصح سيارتي، يجوز ولا ما يجوز؟ يجوز. يقول أنا لا نصح سيارتي، أريد أخذ التأمين بالكلية مطلقا. كذلك لو أصلحها من بعضه وأبقى بعضه. طيب إذا نعم، ارفع الصوت إلى ما كيف يطيب له أحسن. طيب جزاكم الله خير. طيب إذا أكثر إخواننا يقولون على أنه يطيب له، وهذا هو الأقرب. هذا هو الأقرب. نقول أنه إذا أعطي هذا المال ولو كان المال كما هو العادة يكون أكثر من قيمة أو إصلاح السيارة. بعضهم يقول يعني أنه يصلحها والباقي يتخلص، لكن هذا في نظر. أولا أن هذا المال في أصل أخذ بغير وجه حق، ولا يعرف صاحبه، وصاحبه دفعه باختياره. هذا المال ممن أخذه من مؤمنين آخرين منك ومن غيرك. أخذه من هذا المؤمن الذي صدم عن السيارة ومن غيره، فلا يعرف أصله دفعه بلغة منه ولا يمكن الوصول إليه، والمال تالف. وحينما ترده عليهم فليس هناك نظام لقبولهم، لكن لو المقابلون لو فرض أن قبلوه فسوف يجعلونه في المعاملات التي يتعاملون بها بغير الشركات المؤمنة، تجعل هذا المال في البنوك يرادون به. هذا المال حينما أن تعطيه يجعلونه في معاملات ربوية. ولهذا نفرض أنهم في هذه الحالة حين لا يمكن وصول صاحبه أعطوك هذا المال، فما أصلحت به سيارتك فولد، وما زاد فصاحبه بدلا، صاحبه الذي أعطاه بدلا، الذي أعطى التأمين بدلا للمؤمنين، والمؤمن بدله لك، فكأنه مال وصل إليك على سبيل العطية والهدية من أصحابه ولا أحد يطالب ولا أحد يقول لا نرضى. الأمر الثاني أن التأمين بالحقيقة حين يقدر ليس مجرد إصلاح السيارة، لا، في ثمن إصلاح السيارة، وفي ثمن آخر يتعلق بقيمتها بعد الإصلاح. لا سيارة مثلا قبل الحادث مثلا تساوي 40,000 ريال، وبعد الحادث ربما تبلغ قيمتها 5,000 ريال، وأنت أصلحتها ب5,000 وأعطيت 10,000. فالخمسة هذه قيمة ما بين الفرق الذي نقصها بعد الحادث، لأن السيارة بعد الحادث تقل قيمتها. أنت لو عرفتها قبل الحادث تكون قيمتها أعلى. فهذه القيمة أيضا نفس المقدر أولا يقدرها بالسلع المشتركة للسيارة، شيء ثاني يقدرها ويقدر معها الثمن الذي ينقص عند بيعها بعد الحادث. لهذا أنت لو عرفت سيارة مثلا وكان في حادث لكن مبين، السيارة ليس فيها أي صورة، سيارة واضحة، لكن جاء حادث وبعتها، يجب عليك أن تبين، تقول للمشتري يعني أنها أصاب حادث، إلا إذا كانت السيارة يعني يعلم من ظاهرها أنها أصيبت يعني سبب واضح، يعني واضح لا تحتاج إلى بيان. المشتري لا يعرف سيارة ظاهر من حالها أنها قد معلوم للسيارة، المشتري يعلم أن السيارة تخرج من الحادث، لكن حينما تكون يعني في جدتها ونظارتها يخدع بلا معاني، يكون جديد تماما وأنها منذ أخذها لم يصيبها شيء، وقد تكون كما يقولون قد رشت بكاملها تنقص قيمتها. عليك البيان، فإن كذب وكتم محقت بركة بيعهما. الواجب هو البيان والنصح كما تقدم.
نعم.